السلام عليكم. واسمعوا مزيان، انا بغيتكم غير تجاوبوني. اشحال من واحد كيذوق وما تيشريش؟ يلا فكروا معايا. اذا بانت المعنى لا فائدة في التكرار. ايوا هادي للعبره، والفاهم يفهم، اصحاب العقول. ايوا كنتظر الاجوبة ديالكم، التعليقات مفتوحة، ايوا عطيوني الاجوبة الله يرضي عليكم، انا كنتسنى. تحياتي للجميع.